السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ ودايما ان شاء الله بخير. النهارده ان شاء الله معاكم مع فيديو جديد من سلسلة فيديوهات ازاي تحسب مقاس اي مرتبة بسهولة جدا بطريقة المتر المربع. بتاريخ اخر قائمة اسعار صدرت لشركة يانسن 3/11/2022. النهارده هنكلمكم عن اعلى موديلات شركة يانسن الطبية او موديل ماريوت الطبي. ارتفاع المرتبة 22 سم وبها طبقة قطن. دي اعلى موديلات شركه يانسن الطبيه، 22 سم بطبقه قطن. المكون الاساسي ليها هي ماده الريبوند الطبيه او الريباوندد سفنج. مكوناته ان هو سفنج، تخيل ان هو سفنج متقطع وملزوق في بعضه، مفيش فيه اي فراغات مصمت، بيقدم دعم صلب للعمود الفقري، لا يستخدم الا في الحالات الطبيه زي الانزلاق الغضروفي او ما شابه ذلك، لكن برضه بوصف الطبيب. حتى لو في حاله مرضيه لازم الطبيب هو اللي يوصفها، ما اخدهاش من نفسي، مش عشان اسمها طبيه اخدها وخلاص، لازم في حاله مرضيه بوصف الطبيب لانها بتقدم دعم صلب ممكن ما يناسبش ناس كتير، لكن هي مرتبه طبعا ممتازه جدا في الحالات اللي مطلوبه ليها. عايز تاخدها للمقاسات الصغيره لو الحاله تستدعي مفيش مشكله، عايز تاخدها للمقاسات الكبيره برضو مفيش ادنى مشكله. بطريقه المتر مربع بسهوله جدا حضرتك تقدر تحسب اي مقاس بسهوله، سواء عادي او خاص، ان حضرتك بتجيب حاصل ضرب العرض ايا كان في الطول اللي غالبا مثبته من مترين، وهنقول لحضراتكم ليه دلوقتي، في سعر المتر مربع العادي للمقاسات العاديه والخاص للمقاسات الخاصه، بيدينا سعر المرتبه النهائي التقريبي لان ممكن يزيد شويه او يقل شويه، لكن ده تقريبا سعر المرتبه النهائي. في عندنا مقاسات عاديه هنبدا نقول لحضراتكم ازاي تحسبها، وبعد كده في مقاسات خاصه هنقول لحضراتكم ازاي تحسبها. المقاسات العاديه معانا اللي بتتحسب بسعر المتر مربع العادي بدون اي زياده، طبعا بتبقى عرض في طول. العروض المتعارف عليها اللي بتتحسب بدون اي زياده هي 90 او متر او 120 او 140 150 160 170 180 او مترين. في الاطوال المتعارف عليها 190 او 195 او مترين. اللي في كل الحالات بتتحسب، اللي في كل الحالات في خانه الطول لازم حضرتك تاخد بالك انك في خانه الطول بتثبت مترين. يعني احنا قلنا الاطوال المتعارف عليها 190 او 195 او مترين، لكن لما تيجي تحسب حضرتك بتاخد بالك انك بتثبت في خانه الطول مترين عشان الناتج يطلع مع حضرتك صح. سواء طولك 195 او 190 او مترين هكتب كام؟ مترين. هنفترض مع بعض ان في حالتي ان عرض المرتبه المطلوب حسابها عرضها 120 سم للمقاسات العاديه. ازاي هحسبها؟ طبعا حضرتك ممكن تختار اي من المقاسات العاديه، لكن انا في حالتي انا افترض ان عرض المرتبه المطلوب حسابها مقاس 120 سم لموديل ماريوت ارتفاع 22 سم بالقطن. هحسبه ازاي؟ بنفس الطريقه اجيب حاصل ضرب العرض اللي في حالتي 120 سم في الطول اللي هنثبته مترين في سعر المتر مربع هنا العادي، لان ال 120 سم من المقاسات العاديه اللي هو هنا ب 2235 بيدينا سعر المرتبه النهائي التقريبي اللي هو 5360 لمقاس 120 سم. جميل، حسبت بسهوله جدا مقاس 120 سم اللي زيه زي بقيه المقاسات اللي حضرتك تقدر تحسبها بسهوله جدا للمقاسات العاديه. طيب لو المقاس عندي خاص، يعني ايه المقاس عندي خاص؟ يعني المقاس مختلف عن المقاسات اللي انا قلتها لحضراتكم دلوقتي او المقاسات اللي انا شرحتها من شويه. يعني مثلا جيت اقيس المرتبه لقيت عندي السرير عرضه 165 سم، مطلوب عرض مرتبه 165 سم او مثلا 175 او 123، اي من المقاسات العاديه. المقاسات الخاصه دي بتتحسب بسعر متر مربع مخصوص، بيزيد شويه، طبعا بيتبذل في انتاجها مجهود وبيضيع وقت اكتر، وبالتالي سعر المتر مربع العادي اللي سعر المتر مربع المخصوص بيزيد شويه عن العادي، لكن بحسب بنفس الطريقه. كل اللي انا هعمله ان انا هستبدل سعر المتر مربع العادي لموديل ماريوت في الحاله دي 22 سم بالقطن لسعر المتر مربع المخصوص واحسب بنفس الطريقه. انا افترض مع بعض مثلا ان انا عرض المرتبه المطلوب حسابها في المقاسات الخاصه لموديل ماريوت 22 سم بالقطن 165. احسبه ازاي؟ بنفس الطريقه اجيب حاصل ضرب في العرض اللي في حالتي 165 سم في الطول اللي هو مترين في سعر المتر مربع هنا المخصوص، لان ال 165 سم مش مقاس عادي، ده مقاس مخصوص اللي هو في الحاله دي لموديل ماريوت 22 سم بالقطن 2455 بيدينا سعر المرتبه النهائي بسهوله جدا التقريبي. طبعا حضرتك ممكن تستبدل 165 سم باي من المقاسات الخاصه الغريبه، لكن احنا هنا بندي لحضراتكم وبنطرح مثال عشان نسهل على حضراتكم ازاي تحل. لو المرتبه طبعا فارمه او المرتبه دائره كل ده بيتحسب باسعار ثانيه وجديده. عشان كده هنسيب لحضراتكم في اخر الفيديو رقم للتواصل سواء بالاتصال او الواتساب، وفي نفس الوقت وسائل التواصل الاجتماعي اليوتيوب والفيسبوك اللي ممكن تتواصلوا معاهم علينا تتواصلوا معانا عليهم. وفي نفس الوقت ندعو حضراتكم جميعا انك تعملوا لنا سبسكرايب وفولو او لايك على صفحاتنا على اليوتيوب او الفيسبوك
لان فئه قليله جدا من الناس اللي بتشوفنا هي بس اللي عامله لنا لايك وسبسكرايب او فولو على الفيسبوك واليوتيوب. نرجو دعمكم، ده بيدفعنا للامام وبيساعدنا نستمر. شكرا لحضراتكم، نراكم قريبا، سلام عليكم. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وفولو على صفحاتنا على اليوتيوب والفيسبوك. على اليوتيوب توكيل مراتب ينسم بدمياط، وعلى الفيسبوك توكيل مراتب ينسم دمياط. شكرا لحضراتكم، سلام عليكم.